تحية طيبة يا أصدقاء، تسرني هذه المشاركة الشعرية مع الأصدقاء الشعراء من دول مختلفة. سأقرأ نصاً من ديواني الجديد الذي سيصدر للنور قريباً. العائدون من الحرب. العائدون من الحرب يتخففون من الظل والروائح، لا يكفيهم جذع ينتصب على حافة ليل، ولا شهد يقطر من وردة ضاعت في الزحام. كانت الفراديس تعيث في تخوم دبابة، آن انتفضنا وما من سبيل فشربنا ماءينا. لم يلتفت الحادي ونحن نعيد أجزاء البازل من التراب عنوة في كل مرة. هل كانت ذراعه مبتورة فبغت الحمام حجرينا في سهو النياشين، ونسينا مع سخريتنا أن نشد ألحفة المدينة ونحشو الرصاص في أذن الغياب. العائدون من الحرب لا يحلقون شعورهم سريعا، يبادرهم فحيح الكدمات فيطيرون خفافا في وادي الفراشات. يرتطمون في سقف المحو والصفيح. لماذا بقيت لنا أدمغة الخراتيت والباديغاردات؟ وقدتنا كل هذه الصخور لنغلق الأبواب، يقول العهد القديم. وكتيبة التوق تفتك بالسفانة والمستنقعات وتجوب الكمائن والحواجز الإسمنتية. هذا الهول الذي اختلط على الإسفلت سيكون حزاماً لوسط الميدان. على 1:30 وهم يهتفون لا عودة من الحرب دون هزائم أو أحمال، لا عودة من الحرب بلا اشتهاء أو أجنة. في حضن الوادي تتمطى قصيدة تجفف عيش الشمس، على العائدين يطوفون مع حواصل الطير. لم يعد الشجن كافيا ليحمل القدور، ولبث الغياب معلقا في مئذنة تئن تحت وطأة الدخان، وتشهد أن لا رائحة دون طين أوجعه. شكرا لكم يا أصدقائي.